انت حكمتي عليا ازاي؟ حكمتي عليا من ضحكه بتطلع الصبح تقولي يا صباح الفل. طب انت عارفه انا مخبيه ايه ورا الضحكه دي؟ عارفه انا مكسوره قد ايه؟ عارفه انا كان نفسي في ايه؟ عارفه انا فاقده ايه؟ عارفه انا شيلتي عامله ازاي؟ ما تعرفيش. اوعي تحكمي على حياه حد من صوره هو مصدرها للناس. انا مصدره صوره الست القويه الجامده اللي ما ينفعش تتكسر، شيلتها على قدي، لا وانا قدها وقدود، وانا عكس كده تماما. فنصيحه، اوعي تحكمي على حياه حد من صوره انت مش عارفه ايه بيجري وراها. ومش كل الناس